غندير انا لكم واحد التحدي، الا ربحتوني فيه غنختار منكم الشخص وغادي نربحو recharge، يعني 30 درهم ديال الشهر illimité، وغنديرها ليه. التحدي اللي غندير انا دابا، غنحاول نتوقع الفراقي اللي غيتاهلوا من كل groupe، OK، لانه في العادي غيتاهلوا جوج منتخبات من كل مجموعه، وغتختاروا احسن اربعة المنتخبات جاو الثالثين. انا غنختار 16 فريق اللي بالنسبة لي غيتاهلوا. باش نربحكم انا، باش نربح خاصني على الاقل نجيب 8 صحاح. غيتاهلوا 16 منتخب، خاصني على الاقل نتوقع 8 منهم صحاح. الا توقعت قل من 8، مثلا توقعت غير 7 ولا غير 6 اللي جاو صحاح، فواحد منكم غادي يربح من هادو اللي غيعلقوا دابا في الفيديو، غنربحوا illimité، صافي، يعني نجمه 6 لا محدود ديال الشهر. donc نبداو مع ال groupe الاول الاصدقاء. للاشاره، اليوم غيتلعب اول ماتش. المهم المجموعة الاولى: ساحل العاج، نيجيريا، غينيا الاستوائيه وغينيا بيساو. donc تلقائيا كنظن ان ساحل العاج، الكوت ديفوار ونيجيريا غيتاهلوا. المجموعة الثانية السنغال، او المجموعة الثانية هي B، مصر وغانا، الراس الاخضر وموزمبيق. donc مصر وغانا، نجي من الاخر. المجموعة الثالثة السنغال، كاميرون، غينيا، غامبيا، فكنتوقع السنغال والكاميرون. المجموعة الرابعة الجزائر، بوركينا فاسو، موريتانيا، انغولا، فالجزائر وموريتانيا مرشحين ايضا. المجموعة الخامسة مالي، تونس، جنوب افريقيا، ناميبيا، فتونس ومالي عاوتاني كيطيحوا في groupe واحد. المهم تونس ومالي. والمجموعة الاخرى فالمغرب، الكونغو، طبعا كنرشح انا المغرب والكونغو هما اللي غيتاهلوا. دابا توقعت 12 منتخب غيتاهلوا، باقي خاصني نتوقع اربعة اخرين واللي normalement خصهم يكونوا هما الثالثين. غنتوقع الاصدقاء المنتخبات اللي قويه. غنتوقع منتخب غينيا، donc غنتوقع غينيا، غنتوقع جنوب افريقيا، ولا عندنا 14 منتخب. غنتوقع منتخب كنظن زامبيا، زامبيا الاصدقاء. باقي خاصنا منتخب، فغنتوقع الراس الاخضر. donc هما هادو 16 منتخب اللي كنتوقع انهم يتاهلوا. الا غلط، الا جبت من شي 16، الا جبت فيهم غير 8 صحاح، راني ربحتكم. جبت فيهم قل من 8 توقعات صحيحه، فانا خاسر.